عبد القادر من الخميسات، هذه هي الحرفة. كاينين عريسات تنخدموهم، ما كاينينش تنخرجوها كندبروا على روسنا. صافي هذا الشيء اللي كاين. وهذه الحرفة راه علمتها شحال هذه، مشات ل 30 عام. الصوت ديالك عبد القادر، كيف بديتي هاد الحرفة؟ رفع شوية الصوت ديالك. كنت تنعلم بالطارو، تنعلم بالطارو، سارح شوية البهايم ديال الوالد وتنعلم بالطارو صافي شوية. وانا صافي الهواية لا عجبتني نيت هاد الهواية، بقيت تنمارسها صافي. هادشي اللي كاين. ماشي غادي ل 30 عام. عمر 30 عام بعمر ديال الكمانجي، وانا راه عندي 56. دابا كتخدموا في الاعراس وفي المهرجانات؟ اييه ها نيشان، فاش ما تلقى والو تنخدموا مع اصحاب الحلاقة بحال هكا كيما تنديروا دابا. هادشي اللي كاين. دابا شد عندك مهنة ولا غير هواية؟ مهنة نيشان دابا هاد الساعة. مهنة وهوايه بجوج. بجوجهم، واني مهنة صافي بها تناكلوا الخبز هاد الساعة. هادشي اللي كاين. جمال وعبد القادر ومحمد اليديني. كيفاش بديتوا هذا الفن هذا؟ شحال من سنة وانتم حنايا في الصغر ديالنا كنا تنلعبوا بديك الايام ديال العاشوره، تما تعلمنا البندير، تما تعلمنا باش تنضربوا ديك الوقت. كنا عزيز علينا البندير، عزيز علينا نضربوه، كنا صغار والحماس حماس بزاف. كنا صغار فين ما لقينا شي جماعة تنمشيو ليها، فين ما كانت، فين ما كتمشيو لعندها، كنا عندنا الحماس بزاف ديال البندير. واني الحمد لله كبرنا شوية، واني ما تبعناش بصراحة. حنا مشينا تنبيعوا ونشريو، عندنا البيع والشراء. حنايا راه غير الوقت اللي باش عندنا باش رجعنا للبندير. انا تنضرب البندير واني ما تنتبعش البندير، انا تنتبع البيع والشراء. ولاني الوقت جعلتني باش غادي نرجع للبندير عاوتاني نضربو. قلت لا اللهم اللي جاب الله اللي جاب الله الله يجعل البركة وصافي. هذا الشيء ما بقاوش جالسين. دابا كتمشيو للمهرجانات، كتمشيو لشي بلاصة؟ المهرجانات بحال هكا. تنمشيو نخرجوا العراسات، تنخرجوا تنخدموا في سيدي حرازام، تنخدموا في شي. ما عمرش هذا العام عاوتاني حنا جينا لهذا المهرجان. وصاحبي مول الكمان حتى هو ما متبعش الكمان، حتى هو تيبيع ويشري. صراحة احنا هادشي عندنا هواية وصافي، تنقولوا غير اللي جاب الله وصافي، ما بقاوش جالسين. كيفاش راكم هذا العام الاجواء ديال المهرجان؟ الحمد لله هادشي زوين عندكم وهادشي كبير، والحمد لله الخيول موجودين والبنادم مزيان وكل شيء، الناس الكرامة، الناس مزيانين، الناس مفوجين، الناس بخير هنا الحمد لله، ناشطين واكلين شاربين، ما خصنا الحمد لله حتى شي حاجة. ديالي شقري عادل، مقيم بالديار الاوروبية، جنسية اسبانية. هادشي عندنا حنا التراث ديالنا ديال جدودنا. انا ملي خلقت لقيت جدي عنده الخيل، حتى انا عندي جوج الخيل. هذه الخزانة ديالي مقدم عنده ديالو. حنا هادشي عندنا عند اصيل من الجدود ديالنا. بالنسبة لهادشي الانسان حنا شورتنا على والدينا، والدنا ورثوا على والديهم وهي غادية. هذا الموسم ديالنا حنا. وعندنا كل مهرجان كتشارك بهذه الخزانة. اي مهرجان تقريبا اي مهرجان كنمشيو ليه حنا الفرقة ديال الكعال. يعني ماشي غير في تيسا؟ لا ماشي غير في تيسا، اي مهرجان حضرنا في كرزيب، حضرنا في بودرباله، حضرنا في سيدي قاسم، حضرنا في بزاف المهرجانات، وكل عام كنحضروا في بزاف المهرجانات. بس ما كاين شي فرقه مشاركة اليوم في مهرجان تيسا هذا العام؟ موجود عندنا الفرقة ديالنا القاعة محمد، عندنا 28 عاود دابا مشاركين بها في هذه الفرقة، في هذا النهار بالضبط راهم راكبين 28 ديال الخيال. انت مع عشاق ديال التبوريضه ولا غير حيت ارتاع على؟ لا تا انا كنركب، تا انا كان سميتو غدا ان شاء الله غادي نركب. اليوم راكبين الدراري سميتو الدراري ديالنا كنعلموا الجيل الجديد اللي غدا ان شاء الله غادي نكونوا راكبين حتى حنا في المدينة. شي كلمة في حق الناس اللي سهرين على التنظيم ديال المهرجان؟ الناس مزيانين، الناس المهرجان. البارح جا سيد سعادة العامل رئيس المجلس الاقليمي السياد، جلسوا شافوا الناس، حاوروا، زاروا المكان، كل شيء دايز مزيان الحمد لله. الدرك الملكي كل شيء صار، اي واحد شد الميدان ديالو.